حماده يا حماده تيجي نقول لكم كده. لا تعالى يا حماده تعالى نطلع الدنيا. تعالى تعالى يا حماده تعالى. الناس دي كلها جايين لك، الناس دي كلها جايين لك يا ابني، يا ابني رد على امي. الناس دي كلها جايين لك جايين لك ما تعرفهاش عدنان. يعني اي طلبه ينفذوه. اللي فرحان لحماده من قلبه هيقف على حاجه نص دقيقه. اللي فرحان اللي فرحان بس ابو الملايين يا عم اسامه. معاك حشيشه راح اجيب لك شيشه. معاك حشيشه تعالى يا عم اسامه. هقول لك بس والله الراجل ده هو المفتاح بتاعنا. اديله اديله